بسم الله الرحمن الرحيم. غنطرقوا في هذا الفيديو للهندسة الفضائية، بالضبط لدراسة تحليلية للفضاء، يعني étude analytique. متى نهضروا على دراسة تحليلية تنعنيو بها كل ما يتعلق بالإحداثيات، النقاط، المتجهات، كيفاش نحسبوا استقامية، توازي الى اخره، باستعمال هذه الاحداثيات واستعمال معادلات. يعني هي ليست بدراسة متجهية، ما غاديش نهتموا بالضبط بالمتجهات فقط في الحلقة بيناتها، ولكن كذلك في التأويل ديال هذه العلاقات هذه بالنسبة للاستقامية الاستوائية ولا غيرها، في علاقتها بإحداثيات هذه المتجهات. غالبا غتكون عندنا معادلات اللي غادي باش نخدمو. اول حاجه دونك في هذا الفيديو هذا غادي نتطرقوا لشرط استقاميه متجهتين في الفضاء. ممكن عندنا متجهتين في الفضاء، كل متجهه عندها ثلاثه ديال الاحداثيات، اكس واحد اكس ايكغيك زد، الاخرى اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم. الوغ الاستقاميه ديال هاد المتجهتين كنحددوها فقط بحساب المحددات، هادو تتسمى المحددات المستخرجه. دونك نعطيو الاحداثيات، عندنا ثلاثه ديال الاحداثيات لكل متجهه، كنهزو جوج، يعني الاولى مع الثانيه، الاولى مع الثالثه، الثانيه مع الثالثه. جميع هاد المحددات خاصها تكون منعدمه. هنا عندنا و يعني في نفس الوقت، يعني وحده فيهم اللي كانت غير منعدمه، فهذا تيدل على ان متجهتين غير مستقيمتين. ثم شرط استوائيه ثلاث متجهات. هنا استوائيه المتجهات، كذلك عندنا ثلاثه ديال المتجهات في دبليو في و دبليو، كل وحده بالاحداثيات ديالها. هنا ديتيرمينون المحدده، غنشوف كيفاش تتحسب، تكتب هكذا، خاصها تكون منعدمه. المحددات نكتبوها سو فورم دان طابلو، جدول فيه الاحداثيات ديال المتجهات بثلاثه، كل وحده في صف عمودي. دونك اكس يكغيك زد بالنسبه ل او، الثانيه في، ثم الثالثه دبليو. دونك غنبداو بواحد التطبيق. اولا شرط استقاميه متجهتين. طبعا استقاميه متجهتين عنده علاقه باستقاميه نقاط. نعطيوها مثال، مثلا انا غادي نبداو في التطبيق لتكون نقاط. مثلا عندنا ناقص واحد، ناقص واحد، واحد مثلا بي واحد، ناقص واحد من الأحسن نديرو واحد، ناقص واحد جوج مثلا، سي صفر واحد ناقص جوج، 3 نقط من الفضاء. المطلوب هو نبينو واش النقط مستقيمية أم لا. نقط مستقيمية تعني متجهات مستقيمية، إذا تكفي نحسبو أول المتجهات نحسبو متجه أم بي، يعني إحداثيات بي ناقص إحداثيات أ، واحد ناقص واحد يعني 2، ناقص واحد ناقص واحد يعني زائد واحد صفر، جوج ناقص واحد واحد. دونك هذا بالنسبة لأ بي. السي نفس الشيء، إحداثيات السي ناقص إحداثيات ديال أ، صفر ناقص واحد دونك واحد، واحد ناقص واحد يعني صفر. كذلك بلوتو واحد ناقص واحد يعني واحد زائد واحد يعني جوج، هذا. ثم ناقص 2 ناقص واحد يعني ناقص 3. دونك هاد المتجهتين هي مستقيمة. غادي ندوزو دابا المحددات اللي نحسب المحددات المستخرجة. نبداو بالأولى، ناخدو جوج صفر واحد جوج. دونك غادي هنا اكس يكغيك اكس بريم يكغيك بريم ونحسب. دونك جوج 4 ناقص صفر يساوي 4. الأولى حسبتها لقيتها تخالف الصفر، كافية باش نقول على أن أ بي و أ سي غير مستقيمين، وحدة فيهم. افترضوا القيمة تساوي صفر نحسبو الثانية، القيمة تساوي صفر نحسبو الثالثة. القيمة تساوي صفر إذا تنتجو على أن كلها على أن المتجهتين مستقيمين. تين بين واحدة فيهم من القيمة تخالف صفر تيكفي تنقفو وتنستنتجو على أن المتجهتين
غير مستقيمة، إذا أ بي و سي غير مستقيمة، وبالتالي النقاط غير مستقيمة. غير مستقيمة هذا تعني على أنها تحدد لنا مستوى أ بي سي غير مستقيمة، إذا كتحدد المستوى. الآن معادلة اللي طلبوا منا معادلة المستوى أ بي سي، يعني باش نحددو معادلة المستوى أ بي سي، دونك إلا خديت إن إكس إكغيك زد تنتمي لأ بي سي كافي، دونك خديت نقطة مثلا هنا، نفترضو مثلا ناخدو هنا ام، فغتكون أ ام مع أ بي مع أ سي متجهات ثلاثة غتكون مستوائية. هنا غادي نخدمو هاد العلاقة هادي، إذا 3 متجهات مستوائية تعني أن الديتيرمينون ديالهم محددة تساوي صفر. إذا تكافي أن نكتبوها بهذا أ ام و يو اللي هي أ بي و أ سي متجهات مستوائية. هذا يكافي أن ديتيرمينون المحددة ديال المتجهات دونك أ ام أ بي أ سي تساوي صفر. الآن كيفاش تنحسبو هاد المحددات هادي؟ أنا غادي ندير واحد التطبيق بوحدو، غادي ندير واحد التطبيق واخا غير هنا، من بعد نطبقو هنا. مثلا عندي 3 متجهات، نعطيو مثال يو، مثلا عندي ناخد واحد جوج 3 في ناقص واحد صفر واحد، مثلا دبل في 3 ناقص واحد جوج. بالنسبة المحددة ديالهم ديتيرمينون يو في دبل في إيكال، كنوضع الإحداثيات دوك واحد جوج 3 ناقص واحد صفر واحد 3 ناقص واحد جوج. كيفية باش تنحسب هاد المحددة؟ يساوي غادي نحسبو، إما تنحسبو بسطر أولا تنحسبو بعمود. غادي نبدا بهاد العمود هذا. كيفية باش غنحسبو بهاد العمود؟ يمكن لي نحسب بأي سطر ولا عمود. نشوفو دابا كيفاش نحسبو بعمود. الأولاني ديما مسبوق بزائد واحد، دونك هذا مسبوق بزائد، كون بديت هذا غادي نسبقو بناقص، دونك هذا زائد هذا ناقص هذا زائد وهكذا. هنا الآن غادي نخدمو بهذا، دونك هذا مسبوق بزائد، هذا غادي نسبقو بناقص، وهذا غادي يكون مسبوق بزائد، دونك زائد واحد في محددة. خدينا هاد واحد تنحيدو العمود والسطر اللي هو متواجد فيهم، العمود والسطر، تبقى لي هادي المحددة هي اللي غادي نكتب صفر واحد ناقص واحد جوج. قلنا هذا غادي يكون مسبوق بناقص، اثنان محددة، كنحيد السطر اللي هو فيه وكنحيد العمود اللي هو فيه، دونك جوج نحيد السطر نحيد العمود غيبقاو لي هادو ناقص واحد 3 جوج. هذا قلنا مسبوق بزائد، هذا ناقص، هذا مسبوق بزائد 3. كذلك غنحيد العمود اللي هو فيه السطر اللي هو متواجد فيه، يبقى ليا هذه محددة هي اللي غنكتب. نعاود دونك كنحسبو هاد المحددة، غنحسبوها بهاد السطر الاولاني مسبوق بزائد واحد في هاد واحد، كنحيد السطر والعمود اللي هو متواجد فيهم، تيبقاو ليا هاد الاعداد. هاد المحددات غناخدها كيف هي. ندوز لاخر، هذا قلنا زائد، هذا مسبوق بناقص، ناقص 2، تنحيد السطر
نحي العمود بقاو ليا هادو ناقص 1 3 1 2. ندوز لهذا زائد 3، هذا زائد هذا مسبوق بناقص، هذا زائد 3 محددة. نحيد السطر والعمود اللي هو متواجد فيهم كيبقاو ليا هادو، دونك هادو تنكتبهم كمحددة ونحسب. يساوي 1 في، دونك هذا 0 في 2 0 ناقص 1 هي 1، دونك 1 في 1 ناقص 2 في ناقص 1 في 2 هي ناقص 2 ناقص 3 هي ناقص 5 زائد 3 في ناقص 1 في ناقص 1 هي 1 ناقص 0 3 هي 0، دونك 1 في 1 يساوي 1 زائد 10 زائد 3 تساوي إذن 14. يمكن لنا هاد المحددة نحسبوها مثلا بهاد السطر بدل العمود، نقدر نحسبوها بهاد السطر. دونك نفس المحددة تساوي، مثلا بغيت نحسبها بهاد السطر، غنسطرو بلون اخر باش يمكن لكم تتبعوا. غادي نحسبها بهاد السطر هذا. اذا الاولاني قلنا هذا ناقص، هذا زائد، هذا ناقص، دونك غادي نبداو بناقص 2. ناقص 2 نحيد السطر نحيد العمود غيبقاو ليا هادو، دونك ناقص 1 3 2. نمر دابا لهذا، هذا ناقص هذا زائد 0 محددة، نحيد السطر ونحيد العمود، واخا 0 مضروب غادي يعطينا 0 ولكن نكتبو 0 موجود في هذا السطر وفي هذا العمود، دونك يبقاو ليا هادو 1 3 3 باردون 1 3 3 2. دونك هذا قلنا ناقص، هذا زائد، هذا ناقص، ناقص في ناقص هي زائد 1 محددة. السطر العمود نحيدهم بيبقاو ليا هادو، دونك 1 ناقص 1 3 1 ونحسب يساوي، دونك ناقص 2 في ناقص 2 ناقص 3 دونك ناقص 5 0 في، دونك مشى زائد 1 في 1 في 1 ناقص 3 في ناقص 1 يعني زائد 3، دونك 1 زائد 3 في 1، دونك 1 زائد 3 اللي هي 4 يساوي ناقص 2 ناقص 5 10 زائد 1 في 4 اللي هي 14. لاحظتوا راه نفس القيمة، يعني سواء حسبت بهذا السطر ولا بالعمود ولا بهذا السطر، اي سطر او لي عمود راه نفس القيمة غنلقاوها. الان غنمروا للتطبيق. كيف حسبنا هاد الديترمينون غنحسبوا هذا هنا، المحددة ديال ام ا بي ا سي تساوي 0، تعني ام اكس ناقص ا قلنا نرجعو ل ا هو ناقص 1 يعني زائد 1 y ناقص 1 زائد 1 زاد ناقص 1. هذه هي ام ابي 2 0 1 السي 1 2 ناقص 3. المحددة تساوي 0 لأن متجهات مستوائية، إذا المحددة تساوي 0، دونك غنحسبو المحددة غنحسبوها بعد العمود، دونك غنبداو بإكس زائد 1 في نحيدو السطر والعمود غيبقاو لنا هادو، هذا مسبوق بناقص محددة نحيدو السطر والعمود غيبقاو ليا هادو،
زائد، هذا مسبوق بزائد، هذا مسبوق بناقص، هذا مسبوق بزائد، فيه محددة. نحيد العمود والسطر يبقاو لي هادو جوج، صفر، واحد، جوج. هاد المحددة تساوي صفر. تكافئ إذن نحسب المحددة صفر ناقص جوج دونك ناقص جوج أعمل لإكس زائد واحد. جوج ناقص تلاتة ناقص ستة ناقص واحد يعني ناقص سبعة فناقص دونك زائد سبعة أعمل إكس زائد واحد. جوج جوج ربعة ناقص صفر دونك ربعة أعمل لي زد ناقص واحد يساوي صفر. تكافئ. فوالا نعيد هاد إلا مبانش هنا، نعيد هنا غنحسبو قلنا بهاد، غنحسبو بهذا. باش غنحسب هاد العمود الأولاني إكس زائد واحد مسبوق بزائد في محددة السطر العمود غيبقاو لي هادو صفر جوج واحد ناقص تلاتة محددة ناقص إكس زائد واحد في المحددة نحيد السطر العمود والسطر غيبقاو لي هادو جوج واحد واحد ناقص تلاتة ثم زائد مسبوق هذا بزائد زد ناقص واحد في نحيد السطر نحيد العمود غيبقى جوج صفر واحد جوج محددة تساوي صفر. ونحسب صفر ناقص تلاتة صفر ناقص جوج أعمل إكس زائد واحد. جوج ناقص تلاتة هي ناقص ستة ناقص واحد فواحد هي واحد دونك ناقص ستة ناقص واحد ناقص سبعة فناقص هي زائد سبعة أعمل إكس زائد واحد. ثم هنا جوج في جوج ربعة ناقص صفر فواحد دونك ربعة أعمل زد ناقص واحد يساوي صفر. تكافئ الآن ناقص اثنان إكس ناقص اثنان زائد سبعة إكس زائد سبعة زائد ربعة زد ناقص ربعة يساوي صفر. تكافئ ناقص اثنان إكس زائد سبعة إكس زائد ربعة زد. إعداد الآن ناقص جوج ناقص ربعة هي ناقص ستة زائد سبعة يعني زائد واحد يساوي صفر. إذن هي معادلة المستوى أ+.